السلام عليكم. اليوم جيت نحكي لكم على sujet très très sensible، واللي هو حنا les Algériens شعب اجتماعي بزاف ويحب يكومونيكي مع بعضها، mais الحاجة اللي ما قدرتش نفهمها، علاش العرب يقولوا علينا: انت ليش تتكلم فرنسي؟ لا لا، راني نهضر عربية normal. و les Français يقولوا علينا: ah، vous êtes algérien، vous parlez l'arabe؟ non، je parle darja عادي. حنا les Algériens عندنا une langue spéciale. par exemple كلمة دار قادر ما تكونش دار. يا اخو والله ما نقدر نجاني مريح مع الدار، راني خارج مع الدار، ولا غير راني مسافر مع الدار، خلينا من بعد نتلاقاو، راني مقصر مع الدار. mais en français ما نقدرش نقولوا je vais sortir avec la maison. Pardon، راني خارج مع الدار، تقدر تقولها en français. سمحونا، ومن كثرت اللي حنا بزاف نيانين، parfois تصيب كلمة عندها بزاف معاني، كيما par exemple كلمة bouteille، bouteille، courgette ولا حاجة تاعي. في فرنسا par exemple واحد كيسقسي واحد: dis-moi، tu peux me prêter un peu d'argent؟ eh ben répondez له oui ولا non. mais هنا في الجزائر كيسقسي واحد صاحبو: يا خو، تقدر تسلف لي شوية دراهم راني يزقو؟ eh ben صاحبو يريبوندي له لا ب oui ولا ب non. eh ben tout simplement يقول له: ان شاء الله يا ان شاء الله يا اخو. و généralement لي ريبوندي بان شاء الله معناتها non، et c'est le même cas. ما كاش مشكل، واش بيك حبيبي؟ normal، رقد مهني. ولا الاجابة المشهورة كاع: الله غالب. alors اللغة تاعنا هي c'est un mélange بين العربية والقبيليه والفرنسي. enfin الفرنسي شوية دقدقنا ومن بعد دخلناه في الهضرة تاعنا، parce que en français نقولوا automobile، mais حنا رجعناها طوموبيل، شايف؟ en français نقولوا gendarme وبالدرجه تاعنا نقولوا جدار. en français نقولوا le réfrigérateur. وبالدرجه تاعنا نقولوا خسر لي ال frigidaire. mais علاش حنا les Algériens في الهضرة تاعنا بزاف agressifs؟ ضرب لي الحيط، والله غير وجعني، مشى عليا train، دوك انا كيفاش ندير؟ انا قتلني البرد. وحنا les Algériens دائما محقورين. ضربني، مشى عليا، دائما ماشي الغلطة تاعنا دائما. mais على بالي علاش الهضرة تاعنا agressive هكذا، parce que parfois يبوزيو لك واحد les questions يفشلوا. par exemple يعيط لك صاحبك في ال fixe ويقول لك: الو الو، واش خو، راك في الدار؟ زعما كيفاش راح تريبوندي له؟ لا لا، مانيش في الدار، راني في السوق وديت معايا ال fixe يحوس. قاعد بيا تعيط لي في ال fixe تقول لي راك في الدار ولا لا لا؟ ولا قادر même يطبوا عليك في ال chambre ويقولوا لك: يا حسن، راك هنا؟ لا لا، راني في القهوة وخليت فمي في la chambre. bon، هذه كاع صرات لنا، ما كاش اللي ما صراتلوش. parfois même نشك باللي حنا les Algériens نحبوا نهضروا باش نهضروا. mais سمحوا لي، انا اللي ديرونجيوني بزاف هذاك اللي كي تلاقى به لازم تحلف له باللي راك لاباس. حبيبي، ça va؟ ça va، الحمد. راك مليح انتيك؟ ça va. مريقله شوية bien؟ ça va، الحمد لله. وراك ترولي، راك تبوجي، راك bien؟ ça va، ça va. وانت راك مليح؟ la santé، la famille؟ والله غير ça va يا اخي. يا خويا، و les amis ملاح؟ شنو كاين؟ نحلف لك دوكا باللي ça va، والله العظيم غير ça va يا خو، ça va. نجبد لك المصحف دوكا باش تفيق باللي ça va، ça va يا خو، تربح يا خو، ça va. وهذا هو ال genre تاع الناس اللي تسقسيك ما صرا في الحومه، في ال début يقول لك ما صرا والو، ومن بعد يبدا يحكي ما يحبسش كاع. حنا les Algériens هضرتنا كاع بالمقلوب، même كي نهضروا بيدينا. par exemple كيما هاد la photo تاع ستيف جوبز، معناتها واحد beau gosse حطها، intelligent، هارب في راسو، راك شايف؟ mais هنا في الجزائر هاد ال geste معناتها ها وتجي ولا تزوجتي ولا غير ندير لك السحور. ولا par exemple هاد ال geste: it's very good. mais هنا في الجزائر هاد ال geste معناتها اش عليها؟ شوف، والله غير نحكمك نقتلك. ولا par exemple هاد ال geste عندهم معناتها I like it، oh yeah. mais هنا في الجزائر معناتها يا خو، ما عادش تديني معاك chevalier. ولا par exemple هاد ال geste هما عندهم معناتها peace، I love man. mais هنا في الجزائر هاد ال geste معناتها يا خو، زوج قهاوي bien serrées. كلش بالمقلوب، حتى حنا الرجال والنساء هضرتنا كاع مقلوبه. انا لوليا كل يوم يحرثوا عليا. ديري انتي. الو، ça va مليكة؟ والله غير سبحان الله، البارح جيتي في بالي. وقتاش جيت تشوفينا؟ والله غير توحشناك، نتفرج نفكروا يامات la fac، يامات. ايه، ارواحي زورينا. d'accord، جي غدوه تشربي قهوه. OK، ارواحي، صحة، بسلامه. تشربي السم ان شاء الله يا الغيوره. mais حنا الرجال نهضروا هكذا: الو، واش الرخيص؟ ما تسقسي ما كدا. وليت ماكش راجل؟ لا يا الكلب. سنة كي نتلاقى معاك، نتلاقى غدوه، معليش. يا راه ما قريني ندور غير مع الرجال بصح نتلاقى معاك. يا صح اخو، الله غير les hommes هاد الولد. mais حنا رجال امور ماناش متنافقين وما نلعبوش كيما النساء. ايه، ما قلتلكش صباح كنت جايز على bijouterie تاع واسمو تاع مراد تاع الحومه، عباك تجيب واحد الخاتم شحال شباب. هذاك خاتم شباب هذاك. يا هذاك عنده سلعه مدرحه كاع. يشري لي خاتم يا اخي مشحاح، يا اخي ما تقولش كاع ندير هدا لمرتي ونفرحها. تعرفوا غير شريلي شريلي، هدا واش تعرفوا. بكري واحد كيكون جايز يحبوا يزقيو له، يقولوا له: يا سي محمد، يا خويا. mais دوكا كيحبوا يزقيو له واحد باش يقولوا له؟ يا الروجي. parce que بالنسبة les Algériens واحد كحال، blond، صفر، كاع روجي كاع. يا روجي. Tu parles avec moi؟ Mais moi, je suis pas rougi, moi je suis noir. T'es raciste, quoi? اصبر نهضر معاك الروجي. Non, toi t'es raciste, tu te moques de ma gueule, vous êtes tous des racistes, vous êtes tous des racistes. يا الروجي، واش بك مقلق يا خو؟ طاح لك غير portefeuille، اصبر اصبر. على بها بقينا حنا دائما توالا. في la fin تاع البودكاست، واش تحبوني نقول لكم؟ هضره تاعنا bizarre ولا ماشي bizarre، l'essentiel حنا راهي عجبتنا، والاخرين يفهمونا ولا لا لا، ما عندنا ما نديرو بهم، l'essentiel حنا نفهموا بعضنا. Peace.